بركة الله. اليوم عندنا السابع ديال السيغيت ان شاء الله يا ربي. هنا خالتي سعاد كتقاد لنا الشرموله، شنو فيها؟ البصله. وبزار، سكينجبير، خرقوم. البصل، السكينجبير والخرقوم. الثومه. والثومه، صافي. بسم الله. هذه الشرموله ديال اللحم، نديرو ان شاء الله اللحم بالبرقوق. هنا زدنا معلقه ديال البزار ومعلقة ديال السكينجبير، صافي. وقبل كنا درنا معلقه ديال الزعفر ديال الخرقوم. معلقه ديال وعندنا معلقه ديال الثومه. وشوية على راس المعلقة ديال القرفه. وشوية ديال الملحة بطبيعة الحال، الملحة ضروري. صافي، هذه الطنجره فيها اللحم، غادي نشرملو في هاد الشريميله. داكشي اللي شاد ديال الشرموله تلاحي ليهم هنايا. صافي، داك العطريه اللي كانت دارت لنا لصقات لنا في الطاوه، درنا فيها شوية الماء هي باش روات. صافي، هنايا اللحيمه غادي نديروها تقلى، ما كنديرو فيها لا زيت لا والو، غير الماء باش كتشرب لنا العطريه، حيت ملي كيكون الزيت ما كيبقاش يدخل لنا العطريه في اللحيمه ديالنا. المهم ها هي، وبقاو مع النهار، بقاو معنا نكملوا نهارنا ان شاء الله. صافي، هو كيتقلى هنايا، ها هو كتبقبق على المريقه كتبقبق. صافي، هنا غادي نزيدو الزويته، غنزيدو عا كويس ديال الزيت صغير حتى شوية من الدم. صافي، من بعد ما تقلى مزيان عاد زدنا الزويته. يا سلام، هنا دايرين جوج طنجرات، كاين هادي دايرين الكوكوط، حيت ما كايناش كوكوط كبيرة داكشي علاش فرقناهم. المهم ها هي، ودرنا هنا البصيله تشحر نتوما كما كتشوفوا. ها هي الطنجره ديالنا، ها هي المريقه كيفاش. نعم يا لاله ونعم يا سيدي. اي هاي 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 هاي، يا سلام. يا سلام سلم. يا سلام سلم. صافي، هنا كما كتشوفوا حنا كنفسخو في اللوز وكنحطو حتى غادي نديرو شوية مع اللحيمه ونديرو شوية مع السفوف. درنا فيه الماء طايب باش يتفسخ لينا دغيا. تنخضرو به اختي، نديروه مع البرقوق. درنا السفوف. في الاول كنا درنا غير البرقوق مع الماء، دابا نزيدو القرفه والسكر. صافي، هنا خالتي سعاد قالت لك غادي تصايب لنا البرغل، غدير السفه اللي كنعرفوا ديال بالحق ديال الكسكسو اللي كتكون فيها القرفه وسميتو القرفه والسكر من الفوق. وهنا مع ما كاينش كسكسو قلنا نديرو هذا البرغل ديالها، حتى هو تقريبا نفس بحال كيشبه الكسكسو، بحال الكسكسو بحالو تقريبا هو نفسه. اي هذا طريقته ساهله، ها انتم غادي تشوفوا في الفيديو. ما والو، ما كيتفور ما حتى شي حاجة، غير كتغلي الماء مزيان حتى كيطلق السبوله ديالو، كتكبيه عليه وكتكبي عليه. هي خالتي هنا راه كتكبي عليه، هنايا هي كتكب عليه الماء طايب، ها هو كما كتشوفوا، وغادي تزيد عليه شوية المليحه. صافي، غير الملحة ما ديري لا زيت لا والو. الزيت نبغي ندير حتى ندير ليه الزيت حتى كنبغيو نشفو. صافي كتخليه هنايا بحال اللي كيشرب مزيان، بحال الكسكسو. صافي بحال الكسكسو. ها هو هذا ما كيفورش، ما كيفور، ما كيدير حتى شي حاجة. هذا ساهل ماهل ساهل ماهل. هذا هو اللي كنديرو به دابا كسكسو، كنديرو فيه اي حاجة كديريها به، اي حاجة فيها. حنا عندنا كسكسو في المغرب، هنا كديريها بهذا البرغل هذا. برغل كاين البرغل الغليظ وكاين الرقيق، حنا كنخدمو غير بالرقيق. صافي، هنايا ها هو زعما دار كيفاش كيقولوا ليها، نشف. اييه نشف وتنفخ. ها هو كيزكى بزاف، كيزكى، اييه كيزكى. هنا صافي راه قربنا نوجدوا الحطه. وهذا اللوز من بعد ما قليناه ما كتخليش تقلب بزاف باش ما كي عايشي شوية. تقابليه مزيانه، تقابليه غتقابليه، ما خصكش كاع تفلتي عليه عينك، ما تفلتش عليه مرة. والزيت عاد تشوفيه بدا كيعطي داك اللوين الصفر، تحيديه، تهزي سميتو المقله من فوق العافية. هذيك الزيت مع كتكون سخونة بزاف، صافي فيها كيكمل طيابو. حتى لا بقات شي حاجة شي. وهنا درنا الزبيب، درناه في المطايب حيت اصلا ما غاديش نفوروا داك البرغل كما شفتوا. صافي وصايبناه غير هكاك ودرناه مع البرغل. ها نتوما هنا صافي راه كنوريكم. صافي هنا راه خالتي صافي عاد بدات توجد، صافي ما بقى ليها حتى شي حاجة، صافي كلشي واجد هاد الساعة. وما كانوش معنا زعما الناس بزاف، كانت معنا غير بنت سورية وحده والوالدة ديال الزوج ديال اختي وواحد البنت من العائلة. صافي هادو هما اللي كانوا زعما ثلاثة ديال الناس اللي زعما ثلاثة الناس، وحنايا عاوتاني ثلاثة وراجل اختي هو اربعة. هنا صافي خالتي كتحط لنا اختي اللحيمه في الطبيصيل. يا اختي يا اختي هادشي بنين، هادشي كيشهي. صافي ها هو انا الطبسيل ديالنا واجد صافي وجد. سميتو عجوزة اختي عرفتي ما عمرها كلات زعما الاكل المغربي، عرفتي من كلاتو تبارك الله. عرفتي مسكينه كتاكل كيقولنا شنو دايرين فيه، شنو هذا الشيء هذا؟ قلنا لها اللحم، قالت لي انا وهي تشوف اللوز من الفوق قالت لنا شنو هو هذا؟ قالت لها سميتو اختي، قالت لها هذاك راه اللوز، ها شنو داروا فيه شنو داروا فيه شنو داروا. قالت لها زوينة الطريقة، وشنو هو هذا داك البرقوق؟ قالت لها شنو هو هذا؟ قالت لها هذاك راه البرقوق. قالت لها كديروا ليه بحال هكا؟ قالت لها عرفتي وكتاكل عرفتي عجبها. قالت لنا كي كديروا بعدا تاكلوا؟ عاد قالت لها اختي، قالت لها راه كنشدوا الخبز وكنغمسوه. قالت لنا زوين عندكم هادشي، وقالت لها بنين. عجبها. واصلا خالتي صرعات، وخالتي سعاد تبارك الله ما شاء الله عليها طباخه ماهره، صرعاتو طلع واعر، طلع بنين بمعنى الكلمة. والله الا كلينا حتى صافي مابقاش عندنا فين نزيدو. ايوا ودا الاسبوع زوين. كما مهم ما كانوش بزاف ديال الناس، ولكن المهم دوزنا اسبوع زوين، شطحنا ولعبنا وضحكنا ولبسنا قفاطنا ودرنا الاجواء ديال المغرب. المهم واخا ماشي في المغرب، ولكن درنا اجواء في المغرب في تركيا، اجواء مغربية في تركيا. صافي هنا كما كتشوفوا اختي خالتي، استسمح، خالتي دارت الزبيب ودارت الزبدة قبل، دارت الزبدة هي الاولى، الزبدة نباتيه وصافي. المهم الزبدة اللي كتفضلوا، ودارت زبيب، دارت شوية ديال القرفه، عاد دير شوية ديال السكر glacé صافي، وغادي تخلطها وغادي نحطوها في طبق التقديم. واللوز غادي ديرو. هذه تقدميها بالصحة والعافية.